أعياد بيروت ب 17/7 لنولع ببيروت. tour تونس كتير soon رح نعلن عنه. يعني وين بدكم؟ بكل مكان بإذن الله عنا حفلات. بس اللي أنا مبسوط فيه هلأ واللي طلعت أتشكركم عليه هو نجاحنا يلي قدرنا نحققه الغير مسبوق صراحة. بعدنا عم نقدر نتفوق على حالنا عمل عن عمل، يعني ب3 ساعات وشوي قدرنا نحصد المليون استماع، هي عجيبة. فشكرا لكم، ومبسوط وفخور اني قدرت اخذ موسيقتي اللي بدأت محلية، بدأت خصوصية لهالبعد العربي الشرق اوسطي مع نجم من نجوم العالم العربي. ومبسوط فيكم. فميرسي ورني، مالي عرفان شو بدي احكي، بس مبسوط ورني ربكم. ها شوي علاقتي toxic مع المشط بآخر فترة، ما عم نتفق. بحبكن كتير، يلا ما تلتهوا، خليكم عم تسمعوا الغنية، وبشوفكم بخير قريبا بأحلى الحفلات.